تركي آل شيخ من كام يوم طلع وراح هاجم نادي الزمالك وإدارة نادي الزمالك جدا، وده كان بسبب المتحدث الرسمي لنادي الزمالك أحمد سالم. على فكرة مشاكله كترت، هقولك الموضوع من أوله، بس قبل ما أبدأ الموضوع من أوله يا ريت اللايك والشير والاشتراك في القناة. كلنا كنا عارفين إن ماتشات الأهلي والزمالك اللي في الدوري الذهاب والعودة كانت هتتلعب في السعودية، وده طبعا مش هيحصل. بس وقتها إيه اللي حصل؟ طلع المتحدث الرسمي باسم نادي الزمالك ونزل على حسابه ان فريقنا نادي الزمالك هيلعب اول ماتش يوم 15 ابريل وهو اللي منظمها وفي استاد القاهره، وعمل هاشتاج زمالك اولا. كده كده جمهور الاهلي وجمهور الزمالك ما كانوش عايزين اصلا ان الماتشين يتلعبوا في السعوديه، فطبعا اخينا ده لما عمل كده راح واخد بند، وطبعا جمهور الزمالك هيص في الكومنتات وكل الدعم يا زمالك، وايوه كده بقى الزمالك بقى له درع وسيف، وايوه بقى يا زمالك، وهيصه في الكومنتات. ما هو جاي على مزاج الجماهير، لان الجماهير ما كانوش عايزين الماتش ده يتلعب على ارض السعوديه، لان مش كل ماتش هيبقى للاهلي والزمالك هيطلع بره مصر، والمصريين علشان يحضروها لازم ياخدوا طياره ويطلعوا بره القاره، ولو مش معاك فلوس تدفع وتاخد طياره اتفرج زيك زي غيرك على التلفزيون. المهم يا سيدي، بعد المتحدث الرسمي باسم نادي الزمالك احمد سالم عمل الفرح ده كله، جه تركي آل شيخ وهدله الفرح على دماغه، اديهاله في نص دماغه. واول حاجه عملها تركي آل شيخ ان هو نزل بوست على حسابه. هو ازاي اصلا ان انت تنزل بوست وتقول فيه ان انت اللي اعتذرت على ان الماتش هيتلعب في السعوديه، وده ما حصلش اساسا، وان الماتش مش هيتلعب في السعوديه عشان الفيفا هي اللي رفضت، عشان مبدأ تكافؤ الفرص ما بين كل انديه الدوري، مش علشان الزمالك مرضيش ان هو الماتش يتلعب في السعوديه، وان انت بتحاول تاخد اي دور بطولي علشان انت مش عارف تاخد اي بطوله من اي نوع، وانت حاولت تعمل كده عشان تاخد اي بطوله، بما انك مش عارف تاخد اي بطوله في الملعب فقلت تاخدها بالكلام. ليه كده يا احمد يا سالم؟ ليه تعمل كده وتجيب لنفسك ولناديك الكلام؟ ويا ريت الموضوع خلص على كده، ان هو بوستات على الفيسبوك، بوست ده نزل وده نزل والموضوع اتلم على كده خالص. ده تركي الشيخ عمل مداخله تليفونيه مع شوبير وقال شويه كلام، ما تيجوا نشوف. هل سأقوم بالخطوة هذه لولا موافقة الناديين؟ مستحيل. وعلى فكرة الزمالك موافق قبل الأهلي. الزمالك موافق قبل الاهلي. ده في اجتماع قبل الأهلي. ده في اجتماع مع حضرتك ولا ابلغوك هنا ان الزمالك لا لا موافق؟ لا لا لا, لا, نعم. دي معلومات. نعم. من الناس اللي يتفاوضوا معي. تمام. فهم جايين يتفاوضون، حنعلن الساعة 6. نعم. على مين؟ نعم. اتفقوا على المبالغ. نعم. وانا مستعد اقول لك على المبالغ. الزمالك كانوا موافقين على $1,000,000، $500,000 كل ماتش. نعم. تمام. وتوفير 45 غرفة. نعم. وتوفير سكن وتوفير طيران وتوفير يعني المتطلبات. بالنسبه لنا احنا ايوه بلغناهم واتفقنا معاهم من يومين ان الموضوع منتهي. ده مش بس قال ان الزمالك كان موافق وباصم بالعشرة ان الماتش يتلعب في السعودية، ده متفق ومظبط وعارف هيقبض كام وهياخد كام وهيركب طيارة ايه ونمر الاوض كام، وطلع قلب الرقم ان الزمالك كان هياخد في الماتشين دول $1,000,000، ده غير طبعا السلطات، الطيارة والفندق والحاجات الجانبية دي. قال هما بس مش متفقين، لا دول كمان كانوا مبسوطين. وفي اخر المكالمه راح جاي وقايل لك بص بقول لكم ايه، هو يا شوبير انا صورتي لسه موجوده في نادي الزمالك؟ راح قال له انا ما بروحش نادي الزمالك والله. قال له بقول لك ايه، لو موجوده لو سمحتوا شيلوها، انت قفشت عليهم خلاص لدرجه عايزهم يشيلوا صورتك من النادي. لا ايه العقاب الجامد ده بصراحه، حاول تشوف عقاب اهون من كده شويه. هتنزل صورتك مره واحده من نادي الزمالك، ما تنزل عادي. وطلب من الكابتن حسين لبيب ان هو يعاقب المتحدث الرسمي باسم نادي الزمالك لان هو بيتكلم كلام غلط وبيقول كلام مش في محله. بعدها بيومين كده طلع الكابتن حسين لبيب وراح عامل برضو بوست. انا مش عارفه بصراحه موضوع البوست الكتير والتلقيح ده ايه، بس ما علينا. البوست اللي نزل بيقول فيه انه هو الكلام زي التراب والتراب يبقى تحت رجلينا وحاجه زي كده. بوست ما يتفهمش منه اي حاجه، ولا هو زعلان من كلام احمد سالم ولا متضايق، ولا زعلان من كلام تركي ومتضايق، ولا نفى ده ولا نفى ده ولا اكد ده ولا اكد ده، ومش فاهمين حاجه خالص. يا كابتن حسين ما تطلع تقول لنا، هل حد من اداره النادي اتفق مع تركي انه الماتش هيتذاع في السعوديه او هيتلعب في السعوديه وخلاص كانوا متفقين على الفلوس؟ يبقى كده كلام احمد سالم غلط، ولازم تكذب كلام المتحدث الاعلامي بنادي الزمالك ان هو بيقول كلام غلط، ان احنا ما اعتذرناش وان الفيفا اللي اعتذرت. يا اما تطلع تكذب تركي آل شيخ وتقول لا الكلام ده ما حصلش وترمي له في وشه كده تقول له خد ده الرفض بتاعي، انت ازاي تقول كلام على لساننا ما حصلش؟ حضرتك ولا كذبت ده ولا كذبت ده، قلت ان كلام الناس عامل زي شويه التراب كده بيجي تحت رجلينا، يعني ما فهمناش من حضرتك اي حاجه. ده كده كل الموضوع اللي كان ما بين تركي آل شيخ واداره نادي الزمالك والمتحدث الرسمي باسم نادي الزمالك، وكل سنه وانتم طيبين.
سلام.